السلام عليكم، معكم ضياء دين وعدلان. فيديو اليوم جبنا لكم فيلم راح نتفرجوه مع بعض، فيلم المطرودون. هذا الفيلم خرج في 2007 واليوم راح نشوفوه مع بعض. وندير مراجعة عليه، نحكوا على القصة والشخصيات وماذا حدث في النهاية. تبدا القصة في باري، زعما في باري في فرنسا، زعما يهضروا على موضوع، يهضروا على الخطة تاع احكي احكي، انت تحكي وانا نكت. يبدا الفيلم في القهوة زعما في فرنسا، يكون نتلاقاو هنا بالشخصية الرئيسية تاعنا عمر ومصطفى. مصطفى يقعد يحكي لعمر على انه على الزواج وانه لازم يتزوج بقورية. عمر ما يقبلش لانه عنده خطيبته في البلاد اللي هي يسموها جميلة. جميلة. حسب نخليه جميلة ونتزوج قوريه، والله ما نتزوجها. وبعد كنا وراها مصطفى يقول له طب راسك، وبعد كنا يقلب ال sujet يقعد يولي يحكي له على المشروع تاعو اللي فما واللي هو انه يبيع الزطلة. زطلة ب100 اورو، نبيع ونشري، نبيع ونشري، نبيع ونشري. هذا 100 نزيد فيها 100 ونولي grossiste كبير. projet تاعو انه يبيع الزطلة فما في فرنسا، يقولوا كاع يعرفوا اسمه. يولوا يعرفوا ميطا rapide، ميطا rapide وين راح نبيع business كبير، ولا projet نديرو لتحت في البلاد في الجزائر. عمر ما يقبلش ويتقلق ويقعد يزقي فيه ويقول له قيس الزبل لوح الزبل. سلاح سلاح. لوح يا جدك لوح، شوف ما بغيتش ندير انا نخدم لتحت نجيب دراهم، شوف قد منه، شوف لوح زبل لوح يا مصطفى لوح. المهم عمر يقيس له ذيك الزلطه، يقيسها في الارض فما قدام الناس في القهوة، يقعد يزقي وراه من اين لا تدري يخرج بوليسي، يخرج كيما تاع سكايرم. يرسم بوليسي كيما la police تاع سكايرم ويقول لهم يرفد ذيك الزطله يقول لهم c'est quoi ça، شو هذا؟ c'est quoi ça؟ يقعد يشوفوا فيه يقول لهم على les papiers كواغتكم، يقول لهم طوني كواغتكم، هم ما عندهمش كواغط واش حراقه، يقعدوا يشوفوا فيه وبعد كينا وراها ديك تنقطع، بعد تبدا الاغنية الاسطورية. الضوء اللي كانوا يشعلوا من اللور خسروا، انحرقوا قريب ما شعلت. وراها كي يهبطوا لبلاد مصطفى وعمر، هنايا عمر ومصطفى يتفارقوا. عمر يقول له خطيني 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 يا عمر اخطيني. خطيني. قالوا كيما صح. مصطفى روح اخطيني، روح ما تزيدش تضرب فيا، اخطي جرتي، روح روح اخطي جرتي، روح ما تزيدش نشوفك، روح. سيبتك سيبتك كلها بعثتهم مونتا بدل ما يوصلوش، ردك انا اللي ردك. مصطفى يروح يدير طابله تاع دخان، يبيع فيها الحلوى وكان باينة. وعمر يروح يخدم في البومبا تاع l'essence. عمر يروح يخدم في البومبا تاع l'essence. المهم مصطفى يكون في الطابله تاعو مريح، بعد كي يجي واحد السيد. ربح جائزة جينيس لأكثر واحد يشعل كارو يتكيفو في العالم، كيما واحد يجري شوي. هو اللي باع الزطلة ماشي هما. المهم هذاك اللقطة باينة، وبعد كي يجي واحد بالطوموبيل، هنا نتلاقاو بشخصية مهمة بزاف اللي هو البرك و the bodyguards. البادي جارد تاعو، les gardes تاعو ولا تعومتو اللي يجيبهم معاه. يجي البرك يعيط لمصطفى يقول له ارواح. لا يعطيك المعلم. يروح مصطفى في ليموزين تاعو يبان لامبورغيني. لامبورغيني تاعو هذيك. راني جاي. مصطفى ينخلع لاقي باش كان يعرفوا من قبل، يقول له كيفاه ولا عندك les chauffeurs ولا عندك كذا. بدلت طوموبيل شوافرة ال costume. كاين قالوا اكثر line مشهور، قالوا الزطلة. طلع الزطلة يا مصطفى. عمك قالوا جد جدي. جد جدي. صراحة. غرسها. جدي. جدي. سقاه. سقاها. بوي. بابا. قلعها. قلعها. والبرك يبيعها. والبرق يبيعها. البرق يقول لمصطفى، يقول له بلي عندي affaire ليك تاع زطله. يروح الحدود يجيب له الزطله، ومصطفى يربح من هذه l'affaire هذه، يربح 100 مليون. باينة بلي مصطفى يقبل، اصلا هو كان من الاول باغي يبيع الزطله. وقال، وبرق قال ليه بلي يجيب صاحبك. وقال له ماذا بك تجيب صاحبك الاخر. وماذا بيا تكون انت وصحيبك. مصطفى يقبل. بلا ما كاش مشكل، انا نسي نقنعهم. وبعد كينا فرح كيما راح ديك طابلو وقال لها نقبلي نخليك، ضربها كيما طاح المشاور ولا ما شاف طاح. هذا هو عمي، وقيلا نخليك يا طبله، دراهم اللي راح نجيبهم اكثر من كاع السلعة اللي راهي فيك. هذا هو عمي، هذا هو عمي، هذا هو عمي. نخليك لا صوفيا. وراها ننتقلوا عمر يكون في دار خطيبة تاعو. جميلة. جميلة، ويكون واحد ثالث معاهم اللي هو اخوها، اللي هو ثاني خارج من سكايرم. ذيك الجلسة تاعو. قاعد كيما هكاك، ومن بعد عمر يتقلق من خوها. ديرونجاني، c'est normal ديرونجاني، ماشي كيما نكونوا في زوج برك. واخوها يقول له ال line الشهير كيما تاع البرق: كون زوج قاعدين، ثالثهم الشيطان خو، وقاعدين ما قاعدين مش عارف، والله ماني عارف، والله ما يتمسخ. اسمع اسمع، كي يكونوا في زوج ثالث هو الشيطان، هنا يموت قاسي، كي تروح لداركم ما دير واش تحب. جميلة تقعد تسقسي فيها عمر، تقول له على الزواج ويقول له 5 سنين ما خاطبني. وين العرس وكامل. عمر يقول لها ما زلت خدام وما زلت كذا ومشاكل وكاع، وبعدين يقولها بين نهار الخميس ما يخدمش. بغيت نقول لك حاجة. لا يمك تخلينا نخرجوا كيف كيف مع بعض وحدنا. يبحروا ولا بعد كان اخوها باين بلي يدخل في وسطهم. يا bien نجي معاكم. نجي معاكم، باش يقولوا هذيك الكلمة الطبيزي. طبي. تمشى وانت بحروا شوية ولا لا لا؟ bonne idée، نجي معاكم. انت يا الطبيزه، مادام راك الدربيه عمري ما نرفد بالراس. هيا بقاو على خير. بعد كان عمر يتقلق ويروح. اقعد هنا وحدك دوك. هذه هي. بعد كنا راح ننتقلوا الى قصة جانبيه، side story. النصف الثاني لمعاناة الشخصية الرئيسية الثانية وهي مصطفى. راح نتلاقوا بخت مصطفى وراجلها اللي يسكر. يسكر كما كان قاعد في الطابلة. قاعد مريح في الطابلة وهذوك ولادو يما يشو يما مرته تشوفوه كيما كيسان في الماكلة وهم ما ياكلوش هما. تعرف كيف مش قال؟ إيه. faites omelette، كل يوم faites omelette، زيد باردة. frites omelette، frites omelette، frites omelette، omelette باردة. كيما كذيك مرته قالت: إيه، كول اسكت، كول اسكت. كل اسكت. ما كذاك المسكين قال ديت كل اسكت. كيفاه انت تقولي لي كل اسكت؟ انا مازال ما زادت لي تقول لي كل اسكت، فهمتي؟ بعد كنا يخرج من الدار ومصطفى يكون طالع في الدروج تاع الباطيمة، يتلاقى مع بعضهم. قال له ذاك السكن، قال له سيبي ما اختك راهي في الدار، راهي فوق. سيبي اللي جو اختك هاي الفوق، مانيش منكم. مصطفى يطلع الدار تاع اخته، يدخل يسلم عليها، وبعد كنا كانت يقول زعفانه شغل ما تيجي ولادها يسلموا عليهم. يسلم عليهم، بعد كنا يقول لها بالي ومن بعد نتفاهم معاه. اسمعي، هذه المرة أنا اللي نفريها معاه، هذا حب الذرع يهم على رايح ندورها معاه، غير ما يخافش. وراها مصطفى يروح لعمر. عمر يكون في الخدمة في pompe تاع l'essence، يروح ليه، يعيط له عمر، يجي ليه، وبعد كي كي يجيب ذاك تاع يخش البيطون بيت، قالوا اذا كان كبوس تيري عليك. وكان جات تاع الصح نتيري عليك. روح خطيني يا مصطفى، روح. ارواح ارواح، راني نحوس عليك، ارواح، ازرب يا عمر، ارواح. مصطفى يجي يقولوا هذيك l'affaire اللي قالوا عليها البرق وبا يقولوا فيها 100 مليون وكامل. 100 مليون هو 100 ليه هو 100 ليه هو ولا 100 ليه وليه؟ جبت لك l'affaire 100 المليون. واش من l'affaire اللي كاين؟ تاع زطلة. عمر بين بلي عمر ما يبغيش. لا لا. يقولوا لا لا، يقولوا روح وباغي تحصلني ومش عارف. اب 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 اب، خاطيني زطلة مصطفى، ما تزيدش تعاود لي l'affaire كيما هادي، يرحم والديك ها. خاطيني انايا. بعد هنا يقول له مصطفى اللهم ما بلغت. على 100 المليون. بعد كي نوراها في الليل نشوفوا عمر راح ال taxiphone، راح يعيط للمخاطبة تاعو جميلة ويقول لها لا هدرتي مع يمك على الخارجه. الخرجة هذيك. بعد كي هذيك جميلة تقعد تقول له محسوب عمر. لا لا، ما نقدرش. ما نقدرش نكمل. قال لها واي. يا قلت لي يماك باش تخلينا نخرجوا نهار الخميس. الحق ما نكذبش عليك، مازال ما قلتلهاش. بصح وعلاه؟ عمر يقعد يقول تبدلتي عليا. تبدلتي علي، ولو شو يخدم معاه غير بالعقل، يقول اسمعي تبدلتي عليا، تبدلتي عليا بزاف. ودي اسمي ان شاء الله الزواج. نوعدك باللي العرس بربي ان شاء الله سنا نديروه، وتهلاي في روحك وتبقاي على خير. عمر. وبعد كي نوراها عمر يتقلق وتجي لقطة هكا درامية زعما يمشي في وسط البلاد ويتكيف هكا ومش عارف ومهموم وكامل. كنا ننتقلوا مع الصباح، مصطفى يكون عند الطابلة تاعو وراه يجي ليه برق ويكون لابس الدريب تاعو. تاعو الاديداس. لابس هكي. 1 2 باكي ماشي. كيف يوم. البرق يسقسي مصطفى يقول له شا قلت هذيك l'affaire وكامل. مصطفى يقول له بلي ماشي وقتها نهضروا عليها ومحسوب مازلت ناكتيفي وكامل. قال لهم بعد نهضروا، يقول له معليش ويروح للبرق. فما رايحين ثاني كان نتعرفوا على شخصية مهمة وهي واللي هي ال moustique. ال moustique هذا يقعد يقرعج عليهم ويروح كي يروح للبرق يروح مصطفى هذا ال moustique يقول له بالي رد بالك منه، هذا انسان danger. يا بالك منه، هذاك بنادم danger. قالوا تو مشكله وبيع تليفونك، روح وتبيع تليفونك. ما كان هذاك ال moustique قالوا راك تعس فيا انتيا، راك تعس فيا، ها بيع في كل عندي، روح عفني ليش تبني ال portable تاعك. يروح اللي كان بلاصتو بعد يقعد يقول ايه تليفون، ايه تليفون، هذا جديد، هذا جديد، هذا جديد، شكون اللي قال، شكون اللي قال، هذا جديد، هذا جديد. ايا جديد، ايا جديد، ايا شكون قال ايا جديد. حبس. هذا تليفون صح، تليفون حطبه لينا. كاين عمر هكا شغلهم مكسور القلب، راح يكون مريح، يكون مريح مع la famille العائلة تاعو تاعو. مثلا ياكل frites omelette. دوك يجي معاهم هذيك اللحظه. frites omelette، كل يوم frites omelette. كل يوم frites omelette. بعد كي وراها يروح الدار تاع مصطفى باش يتفاهموا على هذه l'affaire اللي حيديروها. كاين سيبو قاعد يذكر لك في الموسيقى. fauteuil هذاك. fauteuil هذاك. قاعد. كاع سيطات كاع ما نشوفهمش. سيطة اللي نجيبها ما تفرجنيش. يقول له على الخدمه كامل. وانا راني نشوف الحل تاعك نتاع الزواج راه في قد البرق في l'affaire هذه. On avance مالا. غدا من ذاك تجي لقطه اسطوريه وحده اخرى تاع البرق تدور عليه الكاميرا كيما هكا وكاع شعر خشين. وبعد كي يجي ليه مصطفى وعمر باه يتفاهموا على الخدمه. وبعد كنا نشوفوا les gardes corps تاعو ذوك الخشين ثاني يجبدوا كابه تاع دراهم لاحي يشرو بها هذيك الزطله. والبرق هذه مدوا لهم هذيك كابه تاع الدراهم، وثاني مدوا لهم طوموبيل باش يروحوا بها يتفقوا. وبعد كنا تبدا الرحله اللي باه يجيبوا الزطله من الحدود. كيف قلت اختك مش عارف كما فوت بقى ما please هدر. ورا رحله طويله يوصلوا واحد البلاصه في الليل باه يتلاقاو بواحد الزوج او فان شخصيات مهمين وخد اخرين هما مول ال moto الخضراء. هذيك ال moto الخضراء هي العفسه الوحيده الغاليه كاع في الفيلم. خدامين تاع لحي يبيع لهم الزطله. مصطفى وعمر يتبعوا هذو مول ال moto الخضراء ويروحوا للمكان اللي تجري فيه العمليه. يدخلوا كيما هكا يسيبوا واحد مريح في كرسي كيما هكا، هذا ثاني شخصيه خشينه كيما البرك واللي هو الوهراني. مرحبا، مساء السلام عليكم. اللي هو الوهراني يتبادلوا الاخرين يمدوا له الدراهم. وكان غلطه من هذوك الاشرار parce que هما يقلبوا الكباب. ما قلبوش كابه تاع الدراهم، ما حسبوهاش. حسبوهاش. وبعد كي راح direct مدوا لهم الزطله. طلع ركبوها في ذاك سموه ركبوه في ذاك roue de secours. roue de secours. roue de secours هذاك. هذيك لقطة خشينه، هذيك فما كيما تقعد الدور هذيك الاخرى هكا، وزعما يكونوا مريحين، هذيك ثاني هذيك خشن لقطة في الفيلم. هذاك السيد الرئيس تاعهم الرئيس يفتح تاعهم كيما يجي فرحان كيما هكا. يجي يحسب الدراهم حتى يصيبهم كاع ورق ابيض. يدير الاخو تاعو يشوفوا دراهم فارغين، يسرى يسرى. الكل الكل، واش كاين هواري؟ ما تقولكش هواري، ما تقول دراهم. واش انتوما؟ والسلعه؟ واش من السلعة؟ خف روحك تقولي السلعة انت. يروحوا يجروا راهم كيما هكا باش يسيو يقفوهم حتى ما يصيبهمش كامل، وبعد كي يقعدوا يدوروا في البلاد كيما هكا. شو يجيبوا يروحوا يدوروا في البلاد كيما يصيبوش، يقعدوا يكابروا في هذيك اللقطة كيما هكا، تجي لقطة خشينه ثاني. وراها مصطفى وعمر يكونوا مريحين، يفطروا ويكونوا مقرين الطوموبيل كيما هكا، ويكونوا مريحين هكا مريحين. يا ما جاي ياكلوا frites omelette هذيك. حتى واحد يجي هكا بتخبيه من اللور، يجي هذا السيد يشوف الطوموبيل هذيك، يروح يجيب شوية، يجيب التورنفيس، يجي هيك اللقطة كيما يصوتي. ال Movie Maker. يجي هكا يروح يسرق هذيك الطوموبيل، بالتورنفيس يفتح الطوموبيل ويروح يسرقها ويروح. يروح هذاك. وبعد كي مصطفى وعمر يشوفوا شي يروحوا يجوا وراه بصح ما يقفوش باينة. كنا هنا يوروا عمر ومصطفى يمشوا في الطريق كيما هكا. هنا العفسة الغريبة انه مصطفى هو اللي راه مقلق على انه عمر هو المقلق، بصح حنا في هذه اللقطة مصطفى هو اللي مقلق وقاعد خايف شي يقول له برق والطوموبيل راحت وكلش راح، بصح مصطفى يقعد ينكت ويقعد يجيب له النكتة تاع سبيكتر طاهر ومش عارف. هذوك كيما سبيكتر طاهر سرقوا من الطوموبيل كنا نروحوا صابوا بينهم فيها كسكروط، حنا وصلنا الكسكروط صح ما صبناش. انا فكرتني في الفيلم تاع l'apprenti ولا l'inspecteur طاهر الله يرحمهم كي سرقوا لهم الطوموبيل ومع الاخر لقاو فيلاوات فيهم الكاسكروط. يا بعينك هما لقاو فيلاوات بالكاسكروط وحنا واش لقينا؟ وراها يكونوا يمشوا ولاحظت عفسه الجزائريين عندهم نفس الطبيعة، كي يجيو مقرعه ما يمسحوا الاخرى كيما السخانه السخانه. حبس فيديو، حبس الفيديو. يكونوا يمشوا حتى يصيبوا واحد الطفلة هكا رافده قرعه تاعهم، يروحوا ليها يقولوا عطينا نشربوا، تجبد لهم مش عارف قرعه ثانية، تجبد لهم قرعه كنت رافده واحدة وبعد تجبد لهم رافده قرعه من اين تدري. كانت زوج. المهم تعطي لهم القرعة تاع ما يشربوا، بعد ما كي تلاحظ بالي قاعد تزيد عندهم نفس الطبيعة يمسحوا هذيك في الجهة الفوقانيه تاع الاخرى. وين تسكن يا طفله وين؟ من مصطفى هكا رفد لها رفد لها روح باش نعاونك امشي. يروحوا يتبعوها، هذا شيء يصيبوا الطوموبيل تاعهم، بصح كي يروحوا يجروا يصيبوا هذاك السيد هذاك اللي سرقها لهم قاعد يخرب، قاعد ديمونطاها كاع وقاعد يخرب فيها، يتجبدوه باش يقول لهم لا اله الا الله، لا اله الا الله وحده محمد رسول الله، يجبدوه. لا اله الا الله، لا اله الا الله، اشهد ان محمد رسول الله. باجو يشبوا باجي باجو ما وجدوا كيما شهدت الشهادة شهدت. يروح مصطفى يقول عمر يقول روح شوف، تفقد هذاك roue de secours هذاك حتى ما يصيبوش. عمر شوف ال roue de secours. ما كاينش roue de secours يا مصطفى ما كاينش. يروحوا هذاك السيد يقولوا وراه، يروحوا يقول لهم بالي راح باعوا لواحد اخر. شوف اخويا بعت لواحد ال vulcanisateur يخدم رواد هذوك، واحد صغير هكذاك، يقولوا له الزبير. بعد كاين مصطفى، وهذاك مصطفى عمر ذاك السيد يروحوا هذاك السيد، يروحوا لهذاك اللي باع له هذاك ال roue de secours هذاك، عاد يصيبوا يكون متكسل. شعب جديده. متكسل، يقول لك شعب جديده، يقولوا رجع لي هذيك الاخرى، يقول له ما نعرفكش. مع الاول يقول له عرفتي، دابا يقول له ما نعرفكش. ما نعرف، ما نعرف. جديد، واش جبت لك يا راجل على الشيطان؟ واش بيك يا ودي؟ الروده تاع البارح جبتها لك، هذيك la roue de secours رجعها لي ربي يعيشك، ماشي تاعي، تاع الناس هذو. شكون هادو؟ هذو مالين الروده. اسمع، ما تعرفني ما نعرفك، فهمت؟ ما عندي حتى marché معك. اه يا زبير اخويا، انا حميده او كورتنيول. عمر مصطفى يقول له محسوب بالقوه، يقول له رجع، محسوب رجع عنا هذيك الاخرى. ولا مش عارف نضرب اخويا. محمد، وحده من الزوج، ال roue de secours ولا انت تحصل معايا، والله غير تحصل. في المحل تاعي بغيت تضربني؟ بعد كي عيط هذاك صاحبه. سمو. سيف يسموه. جعفر. لا جعفر لا طارزو، روح جيب الروده. voilà، افري هذوك معاهم. سلك روحك. يا جعفر، جعفر. تبدا الغنية تاع Boss Fight. يكون في مع ذوك اللوح، وما كاين هذاك اسمه عمر. يضرب. بعد كنا كيقفوا. يقفوا كيما هاك، يشدوا كيما هاك، ما كاين هذاك اسمه مصطفى. مصطفى يضرب هذاك السيد وبعد كينا يطيحوا. يرجعوا هذيك. الزبير هذاك، جعفر، جعفر. وبعد كنا وراه يرجعوا هذيك roue de secours ويقولوا مع ذاك السيد دارهم. هذاك السيد يحس بالذنب ويقول لهم بالي نعشيكم. نعطيكم واحد الطعيمه. يا جماعة سمحوا لي، انا اللي غلطت. راك مسامح دنيا واخيره، احنا المهم لقينا roue de secours. يرحم والديك. مصطفى، روح نوض الطوموبيل، روح نعاودو نديمارو، عندنا طريق طويله، روح. الله، ما عندكم وين تروحوا؟ اليوم تباتوا عندي وتضربوا طعيمه. الله الله، واش بيك؟ ما كنا هذاك مصطفى قالوا طعام بالدجاج والدجاج علينا. طعيمه، طعيمه بالدجاج والدجاج علينا، احنا في زوج. يرحم والديكم. والدينا والديك. واش مطعم واش من الدجاج يا مصطفى؟ والبرك كيفاش نديروا له؟ خليك من البرق، طعم بالدجاج. البرق راه مطلع رعود. يلا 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 تفضلوا يا مرا الضياف. المهم هذا السيد السراق هذا عنده وليده مريض، ما يعطيكش يمشي، ما يعطيكش يمشي. يحكي لهم ثانيك على انه هذا وليده بغى يروح يقرا وما ينجمش يلقي باش ما يعطيكش يمشي وكمل. هذا من ذاك الصباح هذا السيد هذا ينوض يروح يسقسي مرته، يقول لهم وراهم وكمل. وراهم الضيوف، مش عارف. وراهم ضيوف. الصباح ما صدتهمش. ما يصيبوهمش. وراها حتى يجي عمر ومصطفى ويجيبوا معاهم شريطه. يجيبوا معاهم شريطه كيما هكا، وبعد كي يمدوها لهم وتجينا لقطة درامية وكاع، وبعد يورون بلي راحوا شراوها لهم وكامل، وبالي مصطفى، وبالي هنا تبينا بالي مصطفى عمر بالي هذو ناس ملاح. بارك الله فيكم يا خوتي. كملوا طريقهم حتى فجأة يخرجوا لهم في الطريق هذوك الزوج، مول ال moto الخضراء لافدين كوابس ويستناو فيهم. عمر يقعد يقول مصطفى حبس حبس، كي حبسوا كيما هما ما على بالهمش شو صاري، ما على بالهمش بلي ذوك الدراهم بالي بورقه بيض. واحد يهبط عمر، يهبطوا فما في ذيك الاخرى، هبطوا تحتها، وواحد يقلع يركب معاه مصطفى الطوموبيل ويروحوا. هنا عمر يقول لك السيد انا بغيتو قتلونا وما مش عارف حنا خاطينا، وبعد يقول له بلع وليتو كاع تفتوها اليوم تموت راني نقول لك. تنقطع اللقطة تاع مصطفى تجي واحد اللقطة لقطة خشينه كيما هكا. مصطفى هو الشجاع وزعما اللي ما يخاف، زعما يقول له عندكم ديروا شعب صاحبي ومش عارف. بعد الاخر يقول اليوم تموت، حتى يجي صاحب الاخر بال moto لابس casque. صاحبي وين راح؟ اقعد، قلت لك، قلت لك صاحبي، قلت لك اقعد، قلت لك صاحبي وين راح؟ قلت لك اقعد، اش بدك تروح؟ راني نقول لك صاحبي وين راح؟ بعد مصطفى يقعد يسقسي فيه، يقول له وين راح صاحبي، وين راح عمر؟ حتى الاخر شي يدير يجبد كابوس ويحطوا فيه راس تاع هذاك السيد الاخر تاع صاحبه. بعد كي ينحي ال casque شي يشوف عمر هو اللي جاب ال moto. بعد تعاود ترجع لقطة كيما هكا، ما كانش عارفين بلي عمر عنده عندي سبتة شفت كحلة كحلة في في الكاراتيه. مازال وحي عمر، هوك عمر اشونو. حبيت تقتلني يا ابو ذنوبات؟ ارفد يدك، ارفد يدك، قلت لك ارفد. كنت نقصر معك والله، كنت نقصر معك، ما نقتلكش والله ما نقتلك. زعما يقيسوا الكوب هكا من الطوموبيل ويروحوا يكملوا. كيما هكا يعيط لهم البرق، يكون في الكوزينة كيما هكا يجيب بنينين وكيجي الكوكتيل. وبعد يعيط لهم يقول لهم sortie de bain ثاني معاهم. ولا بال sortie de bain يقول لهم بالي دوش. وراكم، يقولون بلي انا جايين. شكون هذا اللي عيط؟ الو. الو، صحة مصطفى. الصحة على البرك. واش فريتوها ولا مازال؟ يا راك تعرف طحنا en panne. فرات خلاص. كل شيء راه فاري. ما لا غدوة نستنى فيك. هيا ابقى على خير، تهلا في روحك. هاي صحت. عمر يطلع لدارهم حتى شي يصير فما يسيب اخته عندهم فما في عندهم في الدار. الدار. قبل شهر بت من راجلها. بعد كنا عمر كيما هكا يتقلق ويروح فما يجي يجبد واحد الكوان يبدا يقول، يبدا يجيب صباح ماتو نقتلو، صح 6 سنين في الحبس حبس. 20 سنة في الحبس، هذا صغري انا في الحبس انا. او لا لا، او او بيع لي غير بالدبزة، هاك هذه هذه، هاك انت اللي ضربت اختي، هيا ها بالركلة نمسكريه كامل. ويروح يقول عمر يروح هذا السيد يحوسوا عليه، وما عارفين وين راهو يسكر، راهو يسكر عند ال port فما. يروحوا فما عند الشط فما، يروحوا ليه تسيبو يسكر مع واحد صاحبو. واش تحوس؟ واش انت ما تحشمش؟ الطفلة هذه واش رجعتها عندك؟ خديمة استعمرتها، كل يوم تضربها. سلكت. يروحوا يشبعوه هراوه. يما لا ناس راعي يسمح لي شد لحيت البيس تاخذ. ايوا زيد زيد، شوف نمصيك هذه الاولى هذه الاخرى والله، وزيد تحت معاه عيون اختي نفاصيك من الدنيا، ما عندي لا طفل لا طفله تبعني. وعمر يكمل عليه. يا يما. ايما. وراها يكونوا مصطفى وعمر في القهوة يتفاهموا كيف يديروا مع البرق. بعد هنا يجي sorry مرة إيدي. ماشي قهوة تاع فرنسا، القهوة تاع الجزائر. ال moustique يدور هنا. فهذه بدا يخشى اللعب، ولا تحوس على ال moustique كش ما بغيت دير coup d'état ولا. اسمع مصطفى، البرق انت اللي présentيتني ليه، يتسمى l'affaire هذه انت اللي بديتها، ودرك خليني انا نكملها هكذا. في هذه ما فهمتكش، فهم لي روح لي غير بالعقل، تعرف باللي راسي يابس. وها يدخل moustique القهوة يقول له عيط له، يعيطوا له. عيط له مصطفى، عيط له. moustique. كي تشوف هذا الشر تشوفه. تفضل اقعد اقعد اقعد. صباح الخير. واش راك؟ واش راك؟ صباح الخير. واش راك؟ راك مليح شوية؟ بس واش كاش affaire؟ كاش les portables مسروقين؟ كاش كيف بارك كيف برك يهضر هذا. ما عنديش الوقت باش نهضر بزاف، فهمت؟ و les portables والدار كاع خليها عندك. كاينه affaire حبينا نخدموها، هو عمر يفهم فيها مليح مليح. واسمع، شوف مليح، ما تزبيش، رانا في القهوه، فهمتني؟ خلاص. Oui خويا. شوف ال moustique، اسمع لي مليح، كاينه affaire تاع 200 مليون وانت تدي منها 40 مليون. 200 مليون، 40 مليون؟ واش قلت؟ بصح كيفاش l'affaire هذيك تاع 200 مليون ندي منها 40؟ هي affaire تاع 10 minutes، ما ترفد ما تحط. ماشي مشكل. في الليل يروحوا يتلاقوا في البلاصة الاولى اللي يتلاقوا فيها، كيما يدير لهم الطوموبيل وكاع هذاك البرك، يعاودوا يتلاقوا في نفس البلاصة فور فما يعاودوا يتلاقوا فما. وبعد كينا يقول لهم بالي واش جبتوا الزطله، يقولوا له بالي صفقنا لك وكنت باغي ديتنا للموت وكاع، دوك لازم تمدنا من 100 مليون طلعناها لك ل 200 مليون باش تدي الزطله تاعك. هذاك البادي جارد. وبعدك البادي جارد تاعي وجهك في يدرب وجهه، شو اسمه الدنيا علاه؟ ما تزراش، ما تقرقع تاع اختك. ما ديكينا بعد كينا البراك يقول ال line تاع الثاني الشهير. ما تعرفش البرق عينو كيتبرق. يتفقوا انه يتلاقوا في الغابه، البرق يجيب لهم الدراهم وهم يجيبوا الزطله. الزطلة. كارا يا البرق، وما تنساش نتلاقاو في الغابة وبالك تعمرها لي كاع جورنال. D'accord، متفقين، جيب لك دراهم في شكاره وما كان حتى مشكل، بصح شكون اللي يضمن لي باللي تجيبوا لي الزطله تاعي؟ حنا ما عندنا حتى intérêt باه نخدعوك، بالك انت تخدعنا كيما الاول. موستيك يكون في الباطمه مريح في الدروج ويقعد يخمم، يطلع ويهبط، انه كيف يخلي هذيك ال 40 مليون يديها كامل 200 مليون. هو لا لا، 40 مليون تكفيني، بركة في القليل، كرش كبيرة تقطع. وش بيك يا المستيك؟ وش بيك؟ غدوة تشد 200 مليون، c'est une occasion ou jamais. يقعد يخمم يخمم شي يدير، يعيط، لما يعيط la police ويبغي خصيصا ال commissaire، يقول هاطيني ال commissaire، يروح ب snitch rat، كيف يقولوا فار. 69. يروح. الو سيدي ال commissaire. على سلامتك موستي، هذه غيبه، كاش جديد؟ يا ودي شو سيدي ال commissaire، كاينه affaire. اسمع، ماشي هضره تاع التليفون هذه، ارواح لعندي وتفهموا واش كاين. شوف يا سيدي ال commissaire، راك تعرف الواحد ما نقدرش نجي عندك ال commissariat، راك تعرف الواحد يحرق روحه. وراها يروح يتلاقى مع ال commissaire هذا. يحكي له على يحكي له على الخطة اللي حتصرى بين عمر ومصطفى والبرق في الغابه. احكي لنا في جديد. كاين جديد، ما تكسرش راسك. انا واش اللي نعرف، زوج من الناس جابوا زطلها باش يبيعوها للبرق. واش هو سيدي ال commissaire، ما على باليش كيفاش حتصرى العمليه. ما تزربليش في الهضره، اهضر لي بالعقل واعطيني les détails حبه بحبه. خالد، الدراري راحوا بلا قهوه، وعلاش ما نوضتنيش؟ إيه، راكي الاخر انتيا، الدراري نوض من الصباح، شوفي درت لهم القهوه، غسلت لهم، بست لهم، déjà راهي يلعبوا، même la chambre تاعهم خدمتها، سيقت ال couloir، ودوك راني ماشي في la cuisine، مازال شوية طباسه وخلاص. ريحي، ما تبوجيش. واش بيك؟ هي الضرب تاع مصطفى مع صاحبو هذاك اللي يضرني. هو تاني ماشي حق عليه يضربك. لا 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 لا، حق حق، انا ماشي حق، انا ماشي حق، نسيبي وضربني على صلاحي. وراها ننتقلوا لل final chapter، الغابه. الغابة وين وين تصرى العمليه. عملية تاع يتلاقى مصطفى عمر والبرق. مع البرق. مع ال bodyguards. bodyguards. تحومتو. ويكون معاهم ثاني كل مستيف. مستيك يستنى فيهم مليك بال moto، الاخر يجيب الدراهم والاخر يجيب الزطله، يبداو يقلبوا كيما هكا، الاخر يشوف هذيك الزطله برك، يشوف يقول له بلي ايه. ماشي يشمها. ماشي يشمها ولا يشوف هذيك يعرف بلي الاخرى، والاخر يجيب بيطرو الدراهم، وراها يروح عمر يرفد ذوك الدراهم ويروح يمدهم للمستيك. ومن بعد ال moustique غير يصيب عليه دراهم خلاصهم في يديه، يروح يدير يحشي. يروح يعيط la moto. بوليس ويقول لهم بلي محسوب تدخلوا. وخلاص. دوك تقدر تنترفيني، هيا بقى على خير. وبعد كي moustique يروح بال moto تاعو كيما هكا. فريزا. يدخلوا عليهم la police كيما هكا، الاخرين يخلعوا. وبعد كي تجي لقطة هنا، تجي لقطة هنايا مصطفى يكون رافد يديه هكا normal، يدير كيما هكا، بعد كي direct لقطة تقطع direct حتى. انتم ثاني معاهم خلصوها. بصينا بصينا، خطينا 16 15، خطينا لا خطينا. أوه. خلاص ما تزوج. شرطي. بعد كي وراها من واحد من la police فما يروح إيه صح. يروح يقلب هذيك الزطله حتى يصيب باش يصيبها معجون تاع التمر. هذه ماشي صلاح حضارة، راه معجون تاع التمر هذا. كيفاه معجون تاع التمر؟ يصيبوه بالي معجون تاع التمر، محسوب الاخر ثان كلا خلعهم، محسوب في زوج كل بعضهم. وراها ذوك la police ما عندهم ما يديروا لهم، ما لا يطلقوا صراحهم. ما كان يروحوا. ما كان ذاك اسمه إيه. ذاك اسمه جدو ذاك. البرق. البرق راح طومبي. البرق راح دخل طومبي قاعد يقول: شوهاني، انا كنت نحشيها له. مصطفى حشاني، انا نحشيها له حشاني. مصطفى، مصطفى اللي كنت حاب نتمسخر بيه تمسخر بيا. معليش معليش يا البرق، معليش معليش، واش فيها 200 مليون راحت، ماشي خسارة. المهم اني سلكت بشعره، سلكت بشعره ما هاد المرة. بعد كنا عمر ومصطفى يكونوا يمشوا في الغابة كيما هكا، ومصطفى يكون هكا محسوب قلق. قلق. خلاص. وعمر يكون normal، عمر يعيط جميلة. جميلة هذيك ويقول لها بالي شنو شنو العرس؟ شنو العرس؟ مع مصطفى ما يفهمش، يقول له كيف كيما ديك جميلة، راني نحلم. ابن زغرت. جميلة، أنا عمر. واش راكي؟ راكي مليحة شوية؟ اسمعي اسمعي، قولي لماليك غدوة ان شاء الله نجو انا وماليا نعينوا العرس. وشنو؟ راني نحلم. وقولي لهم غير الشرط ودراهم، كاين كاين دراهم. بصح عمر كانت عنده خطة ومن بعد دوك شوية تبان. وبعد كنا ننتقلوا لل moustique يروح الدار ماكا فرحان ورافد ذيك ال sachet تاع الدراهم وكامل، ويدخل للدار، يدخل الكوزينة. يما صوفيت. وبعد يولي يقيس في التلفزيون، يقيس فما في الصوالح. وكان غير قاس وحطوا كيما حطوا. بعد يما ما فهمت، قلت له شكاين شكاين، قال لها محسوب جاب الدراهم وكاع. حتى كي جبت ذوك الدراهم شا صابتهم؟ ورقة بيوضة. ومقل كان مدي صردين وقي. اوه تخافش روحك، وقيلا غير هذه اللي يمكن خابرك، ها غير هذه مدرحة. اوه. هاوا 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 هاوا. خدعوني يا يما. moustique حشوها له، هو اللي مربح والو ثانيك. وبعد كينا عيطوا ال commissaire، وبعد كينا قال يما. monsieur commissaire. يما رايح، بعد كينا تكسل، ماشي ما تكسل. لا شكون؟ سيدي ال commissaire. commissaire. سيدي ال commissaire يا يما. وشنو؟ ال commissaire عمي مي. مصطفى يكون مريح في دارهم، دار تاع يماه كيما هكا، في ديك ال fauteuil كيما عند frites omelette كيما هكا، قاعد يخمم كيما هكا. شي يجي ليه عمر، يدخل ليه فرحان ورافد sachet، شي يدخل ليه يوري له بلي هذيك ال sachet فيها الدراهم. جيت مليح. واش يا مصطفى، واش بيك؟ واش من الفشل هذا اللي طاح عليك ضربه واحدة؟ واش بيك؟ قلت لك بلا دراهم ما تجيش عندي، تعرفني بلي نموت على الدراهم ونبغي الدراهم، الدراهم يمشوا في الدم. دراهم ما دراهم، ها ما دراهم. الكبير فشلو، ما نعرف الا دراهم تاع الصح ولا تاع الخرطي ولا لحقتني الموت. اقعد اقعد يا عمر، وريهم لي، وري لي الدراهم الدراهم، خليني نشمهم ونشوفهم. دراهم هاوليك. ولا غير تاع الصح. اضحك اضحك، إيه، طلع شوية دم من وجهك، طلع. ها. نبغي دراهم، نموت في الدراهم انا. خلاص خلاص، هاتهم من هنا درك بعد نحسبوهم هاد. عمر شو راح دار؟ راح خبى الدراهم الحقيقيين قبل ما يمدهم موستيك، راح خبى دراهم حقيقيين وش جبد؟ وجبد دراهم fake حطاهم له. ما عطاهم الموستيك، الدراهم الورق ابيض راح مدهم موستيك، وذوك الدراهم حقيقي راح خباهم له باش ما كانش ثايق في الموستيك من الاول. ودي اصلا خطه. بصح قول لي كيفاش درت؟ مصطفى، اللي قرصو الحنش يخاف من الحبل. بقى تخاف وجيب دراهم، معليش. بعد كي وراها مصطفى يفرح كي جابوا الدراهم وكا يقولوا بلي العرس، يقولوا الاخر. العرس عليا، مش عارف، الذبيحة عليا. الذبيحة عليا وصوالح عليا كاع كيما هكا وكامل. يروحوا الكوزينة كيما هكا، يقول يما عطينا نشربوا اتاي وكامل. الحمد لله، ما كاش مشكل. اسمحوا لي لحظة بركه، دوك نولي. ولي بركة عمر وكتبنا القسيم. يا يما الحبيبه، وقتاش يتربى هذا الطفل؟ حتى السلح يطمع فيا انا اللي نرميه. كي عاود رجعت يما الكوزينة قالت له بلي تطي ما تخلي الزبل تاعك فما وكامل، باه يشوفوا لبعضهم. السلح اللي كانت الصالون راني رميتو. ها صحيح، وش صحيح؟ ها لحتى واقيلات. بعد كي هكا يروحوا يجروا ورا الكيميو كيما هكا في زوج، يقولوا حبس حبس. وبعد كي يجي هذاك، يا يما، يجي هذاك مرفت اومليت يجري معاهم، هذاك السكرين يجي يلبرق، وهذاك الواري يجري ويجوا، يجي هذاك السراق يجري مع ذوك الزوج، هذاك الزوبير ولا كاع يجوا يجروا. هذاك الوليد يولي يتمشى يجري normal معاهم. هذاك وليد بالشريط. كان هذا هو فيلم المطرودون. درنا فيديو خفيف حكينا فيه، ضحكنا شوية، بصح فيلم حنون هايل. اللي مازال ما تفرجوش لازم يتفرجوا. المهم 10 من 10. صحيتوا على الدعم هذو اليامات، صح لحقت الفيديو اللي فات 100,000 like. دوكا حندخ please لحقوا الفيديو تاعنا اليوم 200,000 like وحنديروا giveaway على 100 دورو كاجي مع frites omelette. والسلام عليكم ورحمة الله. المهم. وياك ما نديرو الضو هذا، كنقولوا بوي يعني الضو هذاك. حصله. لما يقدر بوي يقول لي ديروا هذا استعملوا ما استعملوهاش، استعملوا جرتو زوالي كسرها. بريكن هاد.